بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال الله تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وقال جل في علاه: ما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. من أسماء الرسول صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة، والله يصفه جل في علاه يقول: وإنك لعلى خلق عظيم. من صفات الرسول صلى الله عليه وسلم أنه كان أبيض الوجه مشربا بحمرة أدعج العينين سهل الخدين دقيق المسربة عنقه كإبريق فضة كث اللحية عظيم الكراديس بعيد ما بين المنكبين ربعة ليس بالطويل ولا بالقصير مليحا كان من أجمل الناس وجها عليه الصلاة والسلام. يصفه حسان بن ثابت رضي الله عنه يقول: وأجمل منك لم تر قط عيني وأفضل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. هذا نبينا صلى الله عليه وسلم. الرسول صلى الله عليه وسلم ذات يوم خرج من المسجد وإذا بثوبان حزين عند باب المسجد، فقال: ما لك يا ثوبان؟ قال: يا رسول الله والله إني أحبك يا رسول الله، وإني إذا كنت بين أهلي فأذكرك فلا أهدى حتى آتي إليك وأنظر إليك. فإذا بالرسول صلى الله عليه وسلم ثم قال: يا رسول الله وإني أعلم أنك إذا مت كنت مع النبيين في عليين وأنا أكون مع عامة الناس. فسكت الرسول صلى الله عليه وسلم فأنزل الله قوله تعالى: ومن يطع الله ورسوله فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. فيكون الصحابة ما سروا بمثل هذه الآية. وقد جاء في الصحيحين الرسول صلى الله عليه وسلم عن أنس بن مالك رضي الله عنه الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. فكيف يأتي عندنا حب الرسول صلى الله عليه وسلم وحب حياة الرسول صلى الله عليه وسلم؟ هذا والله أعلم وأعلى وأحكم. صلى الله على نبينا محمد.